بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فبإذن الله تعالى في هذه الليلة هي الجمعة الأخيرة للشهر، وكما تعودنا تكون أمسية للفتاوى بإذن الله تعالى. ولكن نظرا لاقتراب شهر رمضان الكريم المبارك، تتكرر الأسئلة عن أحكام الصيام، فنجعل الحديث عن أحكام الصيام الأولوية إن شاء الله، ثم نجيب عن بقية الأسئلة بإذن الله تعالى. نعطي نبذة مختصرة عن أهم أحكام الصيام إن شاء الله، ونفتح الباب للأسئلة بإذن الله تعالى. صيام رمضان المقصود بالصيام كما يعرفه الفقهاء هو الإمساك عن المفطرات بنية من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس. الإمساك عن المفطرات بنية من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس، فهذا تعريف الصيام. الإمساك عن المفطرات اللي هي المفسدات الصوم والأشياء التي تبطل الصيام، ولا يجوز للصائم أن يعملها أثناء صيامه، وإلا فسد صومه وبطل، فيمسك عنها الصائم بنيته. لابد أن يكون هذا الإمساك اللي هو التوقف والامتناع عنها أن يكون بنية، والنية محلها القلب، لا تحتاج إلى تلفظ، مجرد أن يستحضر في قلبه أنه صائم غدا. الإمام مالك رحمه الله يقول نية واحدة تكفي للشهر كله في أول ليلة من ليالي رمضان، ينوي أنه صائم من شهر رمضان، فيكفيه ذلك للشهر كله. بقية الفقهاء يقولون لابد من نية لكل ليلة، والمقصود بذلك أن كل ليلة في أي لحظة ما بين المغرب إلى الفجر يستحضر في قلبه أنه صائم غدا، فيكون بهذا قد أدى النية المطلوبة منه. والنية هي ركن في الصيام لابد من تبييتها في الصوم الواجب. أما في الصوم غير الواجب فلا يلزم تبييت النية من الليل، يمكن أن ينوي في أثناء النهار إذا لم يكن قد أكل شيئا مثلا إلى وقت الظهر أو كذا، ثم بدا له أن يصوم نافلة ولم يكن فعل شيئا من المفطرات لغاية مثلا وقت الظهر أو نحوه، فله أن ينوي صيام النافلة، لأن النبي عليه الصلاة والسلام كان مرات يدخل البيت بعد الفجر ويقول هل عندكم طعام؟ فإن قالوا نعم أكلوا، وإن لم يكن عندهم طعام قال فإني صائم، فكان يبدأ النية بعد الفجر. لكن في الصيام الواجب صوم رمضان لا ينفع أنه ينوي بعد الفجر، وإنما لابد أنه يستحضر النية من الليل. ووقت الإمساك اللي هو من الفجر الصادق، هو الموعد المحدد في التقاويم المتبعة إلى وقت غروب الشمس. Bismillah wa salatu wa salam ala Rasulillah. Because this might be the last fatwa night before Ramadan, inshallah, so Sheikh has decided to dedicate this night for fatwas related to Sawm and related to Ramadan. And he wanted to give very brief introduction or synopsis into the rules of Sawm. And the word Sawm basically stands for abstaining from all the fasting nullifiers, things that would nullify fasting, from the true dawn all the way until the sunset. From the true dawn all the way until the sunset. And it has to be intent-based. It has to be intent-based. It has to be niyyah. And the niyyah here is in the heart. According to Imam Malik, one niyyah or one intent could be sufficient for the entire month.
But the rest of the scholars said that one niyyah in the night before the fasting day is sufficient, and that is between Maghrib and Fajr. So before the fasting day, the niyyah or the intent is from the Maghrib to the Fajr of the previous night. And again, it is in the heart. You don't have to pronounce it by the tongue, it's in the heart. And this niyyah or this intent is mandatory for the obligatory fasting, for the obligatory siyam, which is in Ramadan. But for the non-obligatory fasting, for the voluntary fasting, you don't have to have this niyyah. In fact, there is a hadith in which the Prophet ﷺ or the Prophet ﷺ used to wake up and ask his family if there is food in the house, and if he found that there is no food in the house, he would start fasting. So niyyah is only obligatory, is mandatory for sawm that is obligatory, but for the voluntary sawm, niyyah is not mandatory. بالنسبة لشروط وجوب الصيام، فشروط وجوب الصيام 6، وهي الإسلام والبلوغ والعقل، الإسلام والبلوغ والعقل، والإقامة والقدرة، ثم هناك شرط خاص بالنساء وهو عدم الحيض أو النفاس، السلامة من الحيض والنفاس. فهذه شروط وجوب الصيام، فإذا من توفرت فيه هذه الشروط 6 وجب عليه أن يصوم. ومن لم يتوفر فيه أي شرط من هذه الشروط 6 فمعناه أنه لا يجب عليه الصيام. فأول شرط من هذه الشروط اللي هو الإسلام، فهذا معناه أن غير المسلم غير مطالب بالصيام، ولذلك فإن الكافر إذا أسلم في أثناء نهار رمضان لا يؤمر بقضاء الأيام التي فاتته من نفس الشهر، ولا يؤمر بقضاء الرمضانات السابقة، وإنما لأنه لم يكن من أهل وجوب الصيام، وإنما صار من أهل وجوب الصيام من لحظة إسلامه. ومن أسلم في أثناء نهار رمضان القول الراجح يعني عند الفقهاء أنه يؤمر بالإمساك بقية اليوم، وليس عليه أن يقضي هذا اليوم الذي أسلم في أثنائه، يعني ليس عليه أن يقضي هذا اليوم، فقط يمسك الجزء المتبقي من النهار من لحظة إسلامه. إذا جاء شخص وأسلم في أثناء نهار رمضان في أحد أيام رمضان، فنأمره أن يمسك عن المفطرات إلى غروب الشمس، ثم يعني ليس عليه أن يقضي هذا. الشرط الثاني اللي هو البلوغ، معناها أن الأطفال الصغار والبنات الصغار غير البالغين والبالغات لا يجب عليهم الصيام، ولكن يعني يؤمرون به استحبابا إذا كانوا يطيقونه من أجل أن يتدربوا عليه مع مراعاة أعمارهم، يعني إذا كان يعني العمر صغيرا جدا يعني لا يؤمرون به حتى يعقلوا، ثم إذا عقلوا يكون بشيء من التدريج، يعني ممكن يؤمر أن يصوم بعض الأيام دون بعض أو جزءا من اليوم إلى أن يتدرب على الصيام بحيث يكون قد اعتاد الصيام قبل البلوغ، فإذا بلغ صار واجبا عليه الصيام. ونفس الشيء أيضا الطفل إذا بلغ في أثناء نهار رمضان إن كان صائما أو في أوله يكمل صيامه، قبل أن يبلغ كان الجزء الأول من النهار كان يصوم استحبابا، ثم إذا بلغ صار الصوم عليه واجبا في بقية اليوم، وليس عليه أن يقضي شيئا مما فات. أو إذا لم يكن صائما في أول اليوم يؤمر بالصيام فيما تبقى من اليوم، وليس عليه أن يقضي شيئا مما فات. ثم كذلك اشتراط العقل، بمعنى أن المجنون أو فاقد العقل لا يجب عليه الصيام. وإذا حصل يعني أن كان الإنسان به مرض يعني أفقده عقله أو ذاكرته ثم عوفي ويعني في أثناء نهار رمضان وعقل بعد أن كان يعني لا يعقل، يؤمر في هذه الحالة بالإمساك أيضا ما تبقى من اليوم، وليس عليه أن يقضي ما فاته من أيام أفطرها بسبب يعني كونه لم يكن عاقلا في ذلك
اليوم. دي 3 شروط الإيه؟ The second important item that Sheikh wanted to talk about tonight is the conditions for Siyam. The conditions for Siyam. If someone meets these conditions, he has to observe the fasting of the month of Ramadan. These conditions are Islam, puberty, soundness of mind or mental soundness, residence, to be resident in the place, not a traveler, ability, so to be able, health-wise, to commit to Siyam, and for the ladies not to be going through the menstrual monthly period. The first one, which is Islam, someone has to be a Muslim to observe fasting. So for the non-Muslims, it is not something that will be accepted from them. And in the case if someone became a Muslim in the middle of the day, he would not be required to make up for the days that he missed, but he is required to abstain from food, drink, and the nullifiers of fasting for the rest of the day. So continue the day fasting, but he does not have to make up for the days that he missed before embracing Islam. The same rule applies for someone who just reached puberty. But first of all, puberty is the second condition, and so if a child has not reached puberty or adolescence, the child does not have to observe fasting, but it is recommended to train these children to observe fasting, so that when they become, when it becomes obligatory on them, they have already been trained for it. But suppose that someone has reached puberty in the middle of the day, the same rules that apply to someone who just embraced Islam apply to him or her. In that case, that person has to continue for the rest of the day fasting, observe fasting for the rest of the day, abstain from all the nullifiers, but does not have to make up for the days that he or she missed. The third condition is mental soundness. So someone who's retarded or crazy does not have to observe fasting. But if that person became mentally sound in the middle of the day, then that person has to continue the day fasting. He's ordered to continue the day fasting, but he does not have to make up for the days that he or she missed. ثم بعد ذلك عندنا الشرط الرابع، وهو الإقامة، يعني أن يكون مقيما في بلده ليس مسافر. فالمسافر لا يجب عليه الصيام، المسافر لا يجب عليه الصيام، ولكن يجوز له أن يصوم. وهنا الفقهاء اختلفوا، يعني هل الأفضل، يعني كلهم متفقون على أن المسافر لا يجب عليه الصيام لنص القرآن الكريم: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. فيعني أباح الله تعالى للمريض والمسافر أن يفطروا في رمضان وأن يقضوا أياما أخرى مكان الأيام التي أفطروا. لكن الكلام هنا الذي اختلف فيه الفقهاء اللي هو مسألة، يعني هل الأفضل للمسافر أن يصوم أو الأفضل له أن يفطر. النبي عليه الصلاة والسلام سأله صحابي كريم اسمه حمزة الأسلمي، فسأله عن الصيام في السفر، فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: إن شئت فصم وإن شئت فأفطر. قال: إن شئت فصم وإن شئت فأفطر، فخيره عليه الصلاة والسلام. وفي غزوة الفتح، في فتح مكة، كان الفتح في رمضان. في رمضان فتح مكة سافر النبي عليه الصلاة والسلام، يعني خرج من المدينة وسافر في رمضان إلى مكة، فكان الجيش كله مفطرا إلا النبي عليه الصلاة والسلام وعبد الله بن رواحة رضي الله عنه. كانوا 10,000 يعني مقاتل مع النبي عليه الصلاة والسلام، كلهم كانوا مفطرين إلا النبي عليه الصلاة والسلام وعبد الله بن رواحة. فالنبي عليه الصلاة والسلام نفسه اختار الصيام، وعبد الله بن رواحة اختار الصيام، وبقية الجيش كان مفطرا بإقرار من النبي عليه الصلاة والسلام. ثم لما اقتربوا من مكة، أمر النبي صلى الله عليه وسلم الجميع بالإفطار ونهاهم عن الصيام حتى يتقووا على قتال العدو، يعني بين لهم لا يصح أن يصوم أحد الآن
للتقوي على قتال الأعداء لما أصبحوا على مشارف مكة يعني. هناك حديث رجل آخر سأل النبي عليه الصلاة والسلام عن الصيام في السفر فقال ليس من البر الصيام في السفر، قال ليس من البر الصيام في السفر. لكن بين العلماء يعني أن هذا الحديث له روايات في بعضها أن هذا الرجل في بعضها يعني تفصيل فيه أن هذا الرجل يعني كان يظلل عليه ويخدم، يعني أنه صام وهو مسافر حتى أحوج الذين معه إلى خدمته والتظليل عليه وأصبح يعني سببا للمشقة على من حوله. فلذلك يعني بعض العلماء يعني نظرا إلى هذه النصوص يعني بعض العلماء يقول الأخذ بالعزيمة أفضل وأن المسافر يصوم، والرأي الآخر يقول الأخذ بالرخصة أفضل، إن الله يحب أن تؤتى رخصه وكذا. وبعض العلماء يفصل يعني يقول السفر أنواع، يعني فإذا كان المسافر يشق عليه السفر مشقة شديدة يشق عليه الصيام في السفر مشقة شديدة أو يصل به الأمر إلى أن يحوج من حوله إلى خدمته ومساعدته وكذا، فحينئذ يكره له أن يصوم في السفر في هذه الحالة وعليه أن يفطر. أما إذا كان السفر خفيفا عليه ويسهل عليه الصيام تعب شديد أو كذا فيكون الأفضل له أن يصوم. لكن على كل حال المسافر يجوز له أن يفطر ويقضي أياما بعدد الأيام التي أفطر. اسمه حمزة The fourth condition is residence. Is that you must be a resident in one place as opposed to being a traveler. If you are a traveler, then you are not obliged to observe fasting. But there are long discussions between the scholars around this specific issue. Some scholars mentioned that it is more virtuous to observe fasting, and some scholars said no, it is more virtuous to actually not to observe fasting. Because there is a hadith in which the Prophet ﷺ, there is a companion that asked the Prophet ﷺ if he should observe fasting when he was traveling. And the Prophet said to him, if you will, then observe fasting. And if you will, then you can eat and drink. And also the famous story in the opening of Mecca, when the Prophet ﷺ opened Mecca, the whole entire army was not observing fasting, except for the Prophet ﷺ and Abdullah ibn Rawah, may Allah be pleased with him. And then when just the army was about to enter Mecca, when the army was just about to approach or enter Mecca, the Prophet ﷺ ordered everyone to eat and drink, so that they would be strong enough to fight if they are required to. There is another companion who asked the Prophet ﷺ if it is virtuous to observe fasting, if it is a virtue to observe fasting during traveling, if this is an act that has virtue. And the Prophet ﷺ told him no, there is no virtue in observing fasting during traveling. The scholars, though, said that this answer from the Prophet ﷺ was very specific to the incident itself, because this man was making those around him tired of serving him. He was so exhausted to the extent that those around him were giving him shade and were trying to make him comfortable because of how exhausted he was. So the Prophet ﷺ gave him this answer because of how he was making those around him tired in serving him. So the scholars took this and mentioned that if you reach the extent of making those around you serve you, you're going to be exhausted to the extent that those around you will be tired serving you, then it is better for you not to observe fasting during traveling. المسافر إذا رجع إلى بلده في أثناء النهار. And what happens here is that the traveler, when he's giving the traveler is basically given the license to not observe fasting, but he has to make up for the days that he missed after Ramadan. المسافر إذا رجع إلى بلده في أثناء النهار
وكان مفطرا في أول اليوم. إذا كان في أول اليوم يعني مفطرا وأخذ برخصة الفطر في السفر ثم وصل إلى بلده في أثناء النهار، فهنا أيضا يعني قولان للفقهاء. بعض الفقهاء يقول يجب عليه أن يمسك بقية اليوم، والفريق الآخر يقول لا يجب عليه الإمساك بقية اليوم، لكن أجمعوا على أنه عليه أن يقضي هذا اليوم. حتى الذين قالوا عليه أن يمسك بقية اليوم قالوا لابد أن يقضي طالما كان مفطرا في أول النهار. أما إذا كان يعني في أول نهاره صائما في السفر ووصل إلى بلده يتم الصيام. يعني عندنا صورتان. الصورة الأولى أن المسافر يكون صائما في أثناء السفر ووصل إلى البلد وهو إلى بلده وهو صائم، هنا نقول عليه أن يكمل صيامه، لأن خلاص سبب الرخصة انتهى وعليه أن يكمل صيامه. والحالة الثانية إذا كان مفطرا في السفر ثم وصل إلى بلده. الشخص مثلا كان مسافرا طيارته وصلت على وقت الظهر أو العصر أو كده، فوصل إلى بلده وقت الظهر أو العصر، فهنا كل الفقهاء قالوا يجب عليه أن يقضي هذا اليوم طالما كان مفطرا في أوله. لكن هل يجب عليه أن يمسك الجزء المتبقي منه؟ بعضهم قال يجب وبعضهم قال لا يجب. وجاء عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال من حل له الفطر أول النهار فليفطر آخره. من كان الفطر له حلالا في أول النهار فيحل له أن يفطر في آخر النهار. فلهذا المسافر يختلف عن الحالات السابقة اللي هي حالة يعني الكافر والصبي والمجنون وكذا، يعني ما كان يعني ما هم يعني لم يكونوا من أهل التكليف أصلا. لكن بالنسبة للمسافر فكان يعني مكلفا بأنه يباح له أن يصوم ويباح له أن يفطر، فإذا اختار أن يفطر فلا يلزمه أن يصوم فيما تبقى من آخر النهار يعني. فعلى كل حال له رخصة فيها. الشرط الذي بعده اللي هو الشرط الخامس اللي هو شرط القدرة. القدرة على الصيام، أن يكون قادرا على الصيام. والمقصود بالقدرة يعني ألا يكون مريضا أو كبير السن قد أضعف كبر السن جسمه عن الصيام. ويدخل في هذا الشرط أيضا موضوع الحامل والمرضع، فإنهم ممن يعني يشق عليهم الصيام. فالمريض والكبير والحامل والمرضع فهؤلاء يعني لا يتوفر فيهم شرط القدرة على الصيام. إذا كان يعني الحامل والمرضع إذا كان الصيام يضر بالحمل أو يضر بالطفل الرضيع، ينقص اللبن أو يضر بغذاء الطفل أو كذا، الأطباء نصحوا بعدم الصيام. فهنا الحامل والمرضع التي يضر الصيام بطفلهما، وكذلك المريض، وكذلك الشخص كبير السن حتى لو لم يكن به يعني مرض معين لكن ضعف بدنه بسبب كبر السن. فهنا الذي لا يقدر على الصيام يصبح لا يجب عليه الصيام. بالنسبة للمريض قال المرض نوعان: مرض يرجى شفاؤه ومرض لا يرجى شفاؤه. هناك أمراض يعني الصيام فيها يسبب يعني زيادة ألم ويسبب تأخير الشفاء، أو قد يفضي إلى هلاك أو تلف عضو من الأعضاء، يعني فالمرض الذي يسبب زيادة ألم أو تأخير شفاء أو ما هو أكثر من ذلك فيبيح للمريض أن يفطر. قد يكون هذا المرض يعني يرجى شفاؤه، يعني الأطباء حسب كل شيء بأمر الله تعالى، لكن يعني حسب يعني خبرة الأطباء ورؤيتهم من أصيبوا بهذا المرض من قبل، أنه جرت العادة أنه شيء مؤقت وقابل للزوال. فإذا كان المرض يرجى شفاؤه فهنا نقول عليه يعني يباح له أن يفطر بسبب المرض، يباح له أن يفطر بسبب المرض. طبعا هنا مسألة الإباحة هل يباح ولا يجب عليه أن يفطر؟ يعني الوجوب فقط في حالة ما إذا كان الصيام يؤدي إلى هلاكه أو تلف عضو من أعضائه إذا يجب عليه أن يفطر. لكن إذا كان المرض يعني فقط الصيام فيه يسبب له زيادة ألم أو تأخير شفاء يظل رخصة له أن يفطر، وإذا أراد أنه يتحمل الألم ويتحمل يعني ويصوم له ذلك. فالمرض يبيح الفطر. إذا كان المرض يرجى شفاؤه إذا يفطر ويقضي أياما
بعدد الأيام التي أفطرها عندما يشفى بإذن الله. بالنسبة للمرض الذي لا يرجى شفاؤه، الأمراض يعني المزمنة التي جرت العادة أنها تستمر يعني بالإنسان إلى آخر يعني عمره ولا يتوقع أنه يشفى منها، فهذا أيضا يباح له الفطر إذا كان الصيام يسبب له زيادة ألم أو يسبب له يعني مضاعفات في مرضه وكذا، فيباح له أن يفطر. وفي هذه الحالة يطعم عن كل يوم مسكين، يعني لا يتوقع أن يشفى من هذا المرض مستقبلا، فيفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا. مقدار هذا الإطعام يعني إما حبوب يعني أو ثمار مما يكال ويدخر حوالي 1.5 كيلو عن كل يوم، 1.5 كيلو أو بالبون مثلا 3 بون من الأرز أو التمر أو القمح أو دقيق القمح أو نحو ذلك، أو يخرج قيمتها تعادل حوالي $5، يعني $5 يعني تعادل قيمة يعني 1.5 كيلو أو 3 بون من الأرز أو التمر أو الدقيق أو يعني هذه الأنواع، يعني المتوسط فيها يعني حوالي $5 عن اليوم. فإذا أفطر كل رمضان يبقى نقول إيه $5 في 30 يعني $150، فيخرجها لأسرة فقيرة، مش يعني تبرع مثلا لعمارة مسجد ولا كده، هو طعام للفقراء. إما يعني يشتري طعاما 45 كيلو جراما مثلا من الأرز أو التمر أو كده ويعطيها لأسرة فقيرة أو أكثر من أسرة فقيرة. ممكن نفس المسكين يطعمه عدة مرات أو يطعم 30 مسكينا بحسب أيام الصيام. فإما يعني يشتري طعاما 45 كيلو أرزا أو تمرا أو كذا ويعطيها لأسرة فقيرة أو لفقير واحد فقط، أو يفرقها على عدد من الفقراء. أو البديل يمكن أن يخرج قيمتها اللي هي حوالي يعني أسعار هذه البلد يعني حوالي 150 صحيح؟ 5 في 30 35 150 صحيح $150 ويخرجها يعني يعطيها الأسرة الفقيرة. هذا إذا كان المرض لا يرجى شفاء. كذلك نفس الشيء الكبير السن الذي يعني عجز بسبب كبر سنه عن الصيام. برضه هنا كبير السن له حالتين، حالة يكون فيها فاقدا للذاكرة والعقل، يعني إذا كان كبير السن قد فقد وعيه وذاكرته اللي هو زي مرض الزهايمر أو كده، فهذا ليس عليه صيام ولا عليه إطعام أيضا، يعني ليس عليه صيام ولا إطعام لأنه في حكم المجنون اللي هو يعني مرفوع عنه القلم، يعني فليس عليه لا صيام ولا إطعام. أما إذا كان يعني بعقله ووعيه ولكن فقط يعني جسمه ضعيف بسبب كبر السن، فيفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا زي المريض مرضا لا يرجى شفاؤه. بالنسبة للحامل والمرضع إذا شق عليهما الصيام، أكثر الفقهاء يقولون يجب عليهما القضاء، يعني تفطران وتقضيان، يعني يعتبر الحامل والمرضع زي المرض اللي هو يرجى شفاؤه، إنها تفطر وبعدين بعد ما تنتهي فترة الحمل والرضاعة تقضي أياما بعدد الأيام التي أفطرت. الرأي الآخر يقول لا، الحامل والمرضع هذه مثل المريض مرضا لا يرجى شفاؤه، يعني لأن خاصة كثير من النساء يعني ممكن تكون سنة حاملة وسنتين مرضعة ثم سنة حاملة ثم سنتين مرضعة، ممكن يتوالى عليها الأمر، مثلا تصبح يمر عليها مثلا لو أنجبت 4 أطفال ولا 5 أطفال، كل طفل تاخد سنة حمل وسنتين رضاعة، فمعناها أنه مثلا إذا انتهت فترة حملها ورضاعها يصبح واجبا عليها أن تقضي مثلا 10 أشهر ولا 12 شهرا، هذا فيه يعني حرج وفيه مشقة عليها. فيرخص يعني للحامل والمرضع أيضا إذا أفطرت بسبب الحمل والرضاع يمكن أن هي تطعم عن كل يوم مسكينا، زي نفس الطريقة اللي ذكرناها، يعني على الشهر كله حوالي $150 ويكفيها هذا وليس عليهما قضاء. وده قول عبد الله بن عباس وعبد الله بن عمر رضي الله عنهما، يعني قال الحامل والمرضع تفطران وتطعمان عن كل يوم مسكينا، يعني ظاهر الروايات عنهما انه ليس عليهما قضاء، يعني بس
فده ما يتعلق بالشرط الرابع. طيب المريض إذا شفي في أثناء اليوم زي المسافر إذا رجع في أثناء اليوم، نقول إيه؟ لا يجب عليه الإمساك بقية اليوم، ويجب عليه أن يقضي يوما مكانه. لا يجب عليه الإمساك إذا كان مفترض في أول النهار ثم شفي في أثناء اليوم، نقول يعني الرأي الراجح أنه مسموح له أن يستمر في الإفطار ويقضي يوما مكان هذا الكلام. إن هو يقضي يعني يباح له الفطر ويقضي مكان عدد الأيام. أما المرض لا يمكن شفاؤه إلا يقع. So continuing on the conditions, we said at the beginning there are 6 conditions. We talked about Islam, puberty or adolescence, mental soundness, and then we started talking about residence. That for the resident, Siyam is obligatory, but it's not obligatory for the traveler. For the traveler, though, there's detail, and the detail here is that if someone is traveling at the beginning of the day, but then arrived at his or her destination in the middle of the day, then the scholars said the following. Actually, the scholars again have 2 opinions here. There are 2 parties of scholars. Some scholars said that he should abstain from eating and or drinking all the nullifiers for the rest of the day, and then he has to expiate for that. He has to make up for that day. The other party of the scholars said that no, he doesn't have to. He doesn't have to abstain from eating or drinking. He can continue eating and drinking. And one companion who actually led this opinion is Abdullah ibn Mas'ud, may Allah be pleased with him. He said, for whomever fasting has been halal to be broken at the beginning of the day, is also halal to be broken for the rest of the day. That is the opinion of Abdullah ibn Mas'ud. So that is for the traveler. The following condition was ability. Is that someone has to have the ability, health-wise, to be able to observe fasting. And ability here means that it's not compromised by one of the following conditions. He shouldn't be ill, because illness is a condition that is against ability. He shouldn't be very aged or aged person, like very old. And also for the pregnant or the nursing. All these conditions will compromise the ability. But there is detail under each and every condition of these. So for example, for the very sick or ill person, there is detail here. If it is a temporary disease, it is different than when it is a terminal disease. If it is a temporary disease, the scholar said that it is allowed, it is permissible for that person to break his fasting, but he has to make up for the days that he missed. Unless this temporary disease, if he observed fasting during that temporary disease, that he has to break the fasting. He has to break the fasting if fasting would result in major loss of body function or very significant harm for that person. So by observing fasting, even though he's ill, but he has still some ability, because it's a temporary disease, the scholars said that if that fasting is going to result in loss of a major body function or massive loss of body function or major harm, then he shouldn't. It's a must that he should break his fasting. It's obligatory for him to break his fasting. The second situation is when it's a terminal disease. So scholars said if it is a terminal disease, the person who has this terminal disease, it is permissible for him to feed one needy person for each and every day that he does not observe fasting. And so it is permissible for him not to observe fasting, but he has to feed one needy person per day, and that is 3 pounds of grain, either rice or wheat or dates, or the equivalent, which is $5. Any fruits or grain that can be weighted and can be reserved, and that is equivalent of $5 a day that can be paid
again, has to be a needy family. The third situation. So we talked about illness, either temporary or terminal. The second situation is ageness, someone who is aged. And aged here could be either someone who is senile, like reached a situation where he does not have any consciousness about what's going on around him. And this is a case like Alzheimer or any of these diseases that take away the ability to have any consciousness. And for that person, the same rules that apply to the retard or the crazy apply to that person. So for that person, he doesn't have to observe fasting, and he doesn't have to make up for the days that he missed. The second, and he doesn't have to feed. The second situation is the fragile, the person who is fragile, aged but not senile, only fragile, very, very, very aged to the extent that he is fragile. The post-birth or after the birth, there is blood that happens after birth for 40 days, and for women who are going through this situation, they are not supposed to observe fasting. Even if they do, it will not be accepted from them. So they are obliged not to observe fasting. If they're going through the 40 days after the birth, and there is blood, always the 40 days after birth, they should not observe fasting unless the blood goes away before 40 days. So it is either 40 days or for how long the blood is there, for maximum of 40 days. Now, if after 40 days there is still blood, that is a different situation. Then in that situation, she should observe fasting, even if it is after the 40 days. Now, the other situation is for the monthly period. For the women who are going through the monthly period, they are not supposed to. They should not observe fasting, but they make up for the days that they missed. If a woman encountered or started her monthly period during the day, then if she encountered during the day, جاء الحيض قبل المغرب خلاص بطل صومها وعليها الدفع. Then she should break her fasting for the rest of the day. And actually, in that situation, some women become very upset that they started the day with fasting and then they were not able to continue the day fasting. But Allah Azza wa Jal will reward them because Allah Azza wa Jal said that whomsoever does the weight of an atom of a deed will be retributed for it. So she will be rewarded for the fasting that she observed, even if she has to break her fasting because she started her period in the middle of the day of Ramadan. The other situation is if she started her period, even if that was a few minutes or a few moments before Fajr. إذا طهرت يعني العكس إذا طهرت يعني قبل الفجر. If she stopped her period before Fajr. تبدأ الصيام حتى لو كان الاغتسال بعد يعني لو انقطع الدم قبل الفجر. If blood is start before Fajr, should be make niyyah and start fasting. Even make ghusl after نفس الجنابة. same like الجنابة. طيب الأقسام الثلاثة الأخيرة اللي هي المسافر إذا رجع إلى البلد في أثناء اليوم، والمريض إذا شفي في أثناء اليوم، والحائض أو النفساء إذا طهرت في أثناء اليوم. فالرأي الراجح أنه لا يجب عليهم الإمساك فيما تبقى من اليوم، ويجب عليهم أن يقضوا أياما مكان هذه الأيام. لا يجب الإمساك ويجب القضاء. يعني الثلاثة الأولانيين اللي هم الكافر إذا أسلم والصبي إذا بلغ والمجنون إذا أفاق، هؤلاء ليس عليهم قضاء ويجب عليهم الإمساك. يعني إما إمساك وإما قضاء. اللي يجب عليه أن يقضي يوما مكانه، إذا لا يجب عليه أن يمسك بقية اليوم. واللي ما يجب عليه أن يقضي يوما مكانه، يعني الكافر إذا أسلم في أثناء النهار يمسك بقية اليوم وليس عليه أن يقضي يوما مكان هذا اليوم.
لكن مثلا المسافر إذا وصل إلى بلده طالما هو على أي حال كان مفطرا في أول اليوم ويجب عليه أن يقضي يوما مكانه، إذا لا يجب عليه أن يمسك في اليوم على So here is a very interesting rule for the first three conditions that we talked about, which are Islam, puberty, and mental soundness. If someone has arrived at a condition that does not nullify their fasting, then they abstain for the rest of the day and they don't have to make up. So for example, if someone was not a Muslim and he became a Muslim in the middle of the day, then he should abstain from food. He should continue fasting the rest of the day and he doesn't have to make up for that day. Same thing applies to the traveler if he arrives to the puberty. Same thing applies to the person who reaches puberty or adolescence or become mentally sound. If someone becomes mentally sound in the middle of the day, then he continues the day fasting and he doesn't have to make up for that day. If a child reached puberty in the middle of the day, then he continues the day fasting and he doesn't have to make up for the day. The other three conditions are different. Residence, ability, and monthly period for the woman. If someone who's traveler arrived at his destination, then he doesn't have to observe fasting for the rest of the day, but he has to make up for the day. And also if someone was ill or sick and then recovered in the middle of the day, he doesn't have to observe fasting for the rest of the day, but he has to make up for the day. And the same thing applies for a woman who's going through her period. If she becomes clear of the period in the middle of the day, then she doesn't have to observe fasting for the rest of the day, but she has to make up for that day. بالنسبة للمفطرات، الأشياء التي تبطل الصيام وتفسد الصيام، فالمفطرات أيضا ستة مفطرات. المفطرات ستة أيضا، وهي أول واحد منها الجماع اللي هو معاشرة النساء. قال تعالى: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. الرفث اللي هو يعني مجامعة النساء أو معاشرة النساء. فأحل لكم ليلة الصيام معناها إنه ممنوع في بقية ممنوع في غير الليل، يعني مسموح في الليل فقط. أحل في الليل لكن ممنوع أثناء النهار. وقال تعالى: فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. يعني مسموح بمباشرة النساء ومسموح بالأكل ومسموح بالشرب حتى يتبين لكم الخيط الأبيض، يعني إلى طلوع الفجر. فإذا دخل الفجر إذا أصبح واجبا الإمساك عن مسألة معاشرة النساء. الجماع هذا من المفطرات، وهو أغلظ المفطرات وأشدها حكما، لأنه فيه كفارة مغلظة لو حصل أن شخصا يعني جامع زوجته عامدا في نهار رمضان، فإنه يجب عليه بالإضافة إلى قضاء يوم بدل اليوم الذي أفطره يقضي يوما مكانه، ويكون يعني قد أثم، عليه أن يستغفر الله تعالى وعليه أن يمسك ما تبقى من اليوم، ويجب عليه أن يقضي يوما مكانه، لأن هو أفطر هنا لم يكن يحل له الفطر، هو أفطر بسبب المحرم، فيجب عليه أن يمسك ما تبقى من اليوم ويجب عليه أن يقضيه. ويجب عليه كفارة مغلظة وهي عتق رقبة، فإن لم يستطع يصوم شهرين متتابعين، فإن لم يستطع يطعم 60 مسكينا. يطعم 60 مسكينا، كل مسكين برضه 3 لهم أرز أو تمر أو نحوه، أو يعني قيمة ذلك يعني حوالي $5 عن كل يعني 5 في 60 يعني $30. 65 $300. هذا يعني إذا كان عاجزا عن صيام شهرين متتابعين. فهذه الكفارة لمن حصل منه جماع في نهار رمضان. والمرأة إذا كانت يعني مطاوعة لزوجها فإنها تأثم وعليها القضاء وليس عليها كفارة. كفارة واحدة بس، يعني تجب على الرجل ولا تجب على المرأة. إذا كانت مطاوعة لزوجها يعني شاركته في هذا الأمر باختيارها وليست مكرهة، فقد أثمت أيضا وعليها أن تقضي يوم مكانه، لكن ليس عليها كفارة مغلظة.
just that, like, as the conditions for fasting are 6, also the nullifiers are 6. So there are 6 nullifiers that would nullify fasting. The first one, and the toughest of them, is the sexual intercourse, which is permissible between the husband and the wife only the night before the fasting, until the true dawn, until the true Fajr dawn. But not as soon as the true Fajr dawn is distinguishable, then it's not permissible any longer. And the expiation here is the toughest. So the expiation basically is that for someone who intentionally does that, then they have first of all to seek forgiveness from Allah Azza wa Jal and repent to Allah, but they also have to first of all abstain from food or drink, basically observe fasting for the rest of the day, and also make up for the day, and also do an expiation. And the expiation here is the following: either set a slave free, or if not available, then observe fasting for 60 continuous days. 60 continuous days. Or if not possible, then feed 60 needy persons. And feeding the 60 needy persons here the same way as was the rule for feeding the needy and the previous conditions. So in that case, it would be again grain, 3 pounds of grain, or food that can be reserved, or $5, equivalent to $5, which is $300 if you multiply $5 by 60 days. A wife who agrees or does the same thing consensually or basically complacently has to make up, but does not have to expiate. So expiation is only one, and it's upon the husband, but she doesn't have to expiate. She only has to make up for the day that she nullified because of being in consent with this or agreeing with doing this. المفطر الثاني هو يعني الملحق بالجماع، يعني الأمور التي تلحق بالجماع وتأخذ حكمه وتشبهه، اللي هي يعني أن يحصل منه إنزال مني متعمدا بسبب مثلا يعني استمناء، أو بسبب يعني ملامسة لزوجته أو تقبيل لها أو ملامسة لها. إذا أدى ذلك يعني إلى إنزال المني، أو ففي هذه الحالة قد أفطر بذلك، وعليه أيضا أن يتوب إلى الله وأن يقضي يوما مكانه، لكن ليس عليه كفارة في هذه الحالة. The second nullifier is subsequent of the first one, which is basically anything that would lead to ejaculation. And in case such a thing like that happens, like if there is any sort of foreplay or anything that would lead to that ejaculation, then that person has to make up for the day but doesn't have to expiate. Has to make up for that day but doesn't have to expiate for it. المفطر الثالث هو الأكل والشرب. الأكل والشرب، فمن أكل أو شرب عامدا في نهار رمضان فقد أفطر بذلك، لقوله تعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. فمن أكل أو شرب عامدا في نهار رمضان فقد أفطر بذلك، وعليه أن يتوب إلى الله ويمسك بقية اليوم ويقضي يوما مكانه. وكما ذكرنا الكفارة فقط في حالة الجماع، ما عدا ذلك من المفطرات ليس فيه. The third nullifier is eating or drinking. And in that case, if someone does that, he has to seek forgiveness from Allah, repent to Allah Azza wa Jal, and abstain from eating or drinking through the end of the day, and at the end through the sunset, and has to make up for that day. Allah Azza wa Jal has ordered us to abstain from eating and drinking until the true dawn is distinguishable. ورد حديث لكنه حديث ضعيف، يعني اللي هو من أفطر يوما من رمضان عامدا لم يجزه صيام الدهر وإن صامه، لم يجزه صيام. هذا الحديث يعني لا يصح، يعني لا يصح. طيب، المفطر الرابع هو الملحق بالطعام والشراب.
الأول هو الجماع، والثاني الملحق بالجماع، الثالث الأكل والشرب، الرابع الملحق بالأكل والشرب. والملحق بالأكل والشرب قال هذا يشمل اللي هو الصعود، اللي هو إدخال شيء إلى الجوف عن طريق الأنف، يعني إدخال يعني شراب أو نحوه إلى الجوف عن طريق الأنف، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. إلا أن تكون صائما، في الصائم يعني منهي عن المبالغة في الاستنشاق حتى لا يدخل شيء إلى جوفه. فالأنف يعتبر منفذا إلى الجوف، لأن الإنسان إذا وضع الشيء في أنفه يصل إلى حلقه ويدخل إلى جوفه عن طريقه. هذا في معنى الطعام والشراب. وكذلك يعني الفقهاء المعاصرون قالوا أيضا في معنى الطعام والشراب يعني ويلحق به اللي هو موضوع الحقن المغذية، الإبر المغذية، ونقل الدم إلى المريض، ونقل الدم إلى المريض. وطبعا الإنسان إذا احتاج إلى إبر مغذية أو احتاج إلى نقل الدم فهو مريض مريض، يباح له الفطر، يباح له الفطر. يعني الكلام هنا هل يجوز له أن يصوم يعني رغم نقل الدم إليه أو تغذيته بالمحاليل والمغذيات؟ فهل المريض مثلا، المريض هو يخير أن يصوم أو يفطر، فهل له الاختيار أن يصوم ويحتسب له هذا اليوم؟ لا يحتسب له هذا اليوم، ويجب عليه أن يقضيه، لأن هذه الأشياء يعني تغني عن الطعام والشراب. الطعام والشراب ويتحول إلى دم، فإذا نقل إليه الدم يعني تقوى جسمه مثل تقوية الطعام والشراب، وكذلك المحاليل المغذية مثل الطعام والشراب. فأكثر الفقهاء المعاصرين يعني قالوا إنها تلحق يعني الطعام والشراب وتكون أيضا من اللي هو إدخال شيء عن طريق الأنف. لكن الإبر اللي هي غير المغذية هذه لا تضر الصيام في شيء. الإبر اللي هي غير المغذية كل سنة يتداوى بإبرة أو كده في الوليد ولا في العضل ولا في أي شيء يعني غير مغذية، هذه لا تضر بالصيام. وكذلك يعني إدخال شيء عن طريق يعني الأنف منفذ والفم منفذ، والصحيح أن ليس هناك منفذ آخر يعني إدخال شيء إلى مثلا عن طريق الأذن أو عن طريق العين لا يضر، يعني وضع قطرة في الأذن أو قطرة في العين حتى لو وجد طعمها في حلقه لم يرد يعني أن في السنة أن العين منفذ أو أن الأذن منفذ. فيجوز يعني للمريض، يجوز يعني للصائم عموما يعني وضع كحلة أو قطرة أو شيء في أنفه أو في عينه أو أذنه، يعني لا يضر ذلك. Just as the second nullifier was subsequent of the first one, which was the sexual intercourse, again the fourth nullifier here is subsequent of the third, which is, we mentioned that the third nullifier is eating and drinking. The fourth one is anything that is subsequent to that. So what happens with eating and drinking is that eating and drinking goes through the digestive tract, basically starting from the mouth into the digestive tract. The same thing applies to inhaling or taking from the nose anything that would end up in the digestive tract, and it would happen. So, for example, someone can inhale some water, and this water ends up going into the digestive tract, and in that case, it would nullify the fasting. That is why the Prophet ﷺ ordered us not to exaggerate inhaling or istinshaq of water when we are fasting. So that would nullify the fasting if it is done with extravagance. The second situation here is got to do with things that would end up acting like food in terms of strengthening the body, such as injection that is nutritional injection. Any injection that would end up strengthening the body and does the same act of food is also going to nullify the fasting. The injection that is not nutritional, so the injection that is done for a need, it does not nullify the fasting. And for the nutritional injection, that person has to make it for the day. Then in that case, actually, if he's a sick person,
is permitted to do that. It is permissible, but he just have to make up for the day. The third situation relies to من الأشياء التي لا تفطر اللي هي القطرة في العين أو في الأذن والإبر غير المغذية. لذلك يعني أكرم موضوع الحقن مثلا في الشرب أو شيء كان للعلاج أو كذا هذه لا تفطر يعني على بعض. Any other injection that is not nutritional is allowed and does not break the fasting. Also things that are applied to places that would not end up in the digestive tract, such as eye drops or ear drops or anything that would not end up in the digestive tract would not nullify the fasting. طيب المفطر الخامس هو تعمد الاستقاء، تعمد القيء. النبي عليه الصلاة والسلام قال من زرعه القيء فلا قضاء عليه ومن استقاء عامدا فليقضي. من زرعه القيء يعني غلبه القيء عن غير تعمد وقصد فلا شيء عليه، ومن استقاء عامدا فليقضي. فالذي يتعمد أن يستقيء فهذا قد أفطر بذلك وعليه أن يقضي. من ناحية هل عليه إثم أو ليس عليه إثم هذا مرتبط بمسألة أخرى، هل يعني ما هو الدافع الذي دفعه إلى تعمد الاستقاء؟ قد يكون مريضا يعني وبه شيء يعني يؤذيه في معدته ويسبب له ألما ويحتاج إلى إخراجه ليذهب عنه الألم والضرر، فهنا يكون يعني حتى لو تعمد الاستقاء يكون مسموحا له بذلك من أجل العذر الصحي أو المرضي، لكن عليه أن يقضي يوما هكذا. لكن لو شخص يستقيء مثلا بدون ضرورة طبية أو عذر طبي يعني يبيح له ذلك، زي مثلا شخص عامل حمية ولا كذا وكذا كتير في السحور وعايز يعني يستقيء مثلا عامدا من غير أن يكون مضطرا إلى ذلك، فهذا يكون آثما بهذا، لا يجوز له أن يتعمد الاستقاء لأن هذا من المفطرات التي تفطره، لا يجوز له أن يتعمد ذلك فيكون آثما. فالإثم وعدمه هذا مسألة أخرى، لكن الاستقاء عامدا عليه أن يقضي. The fifth nullifier is vomiting. And there are two conditions here. There is vomiting intentionally and there is vomiting that is unintentional. Something that somebody just vomited and he didn't do it intentionally. So if that was unintentional, then in that case, that person did not do a bad deed, and but he has to make up for the day. The second case, which is if it is intentional, there are two situations. It's intentional because he had to, because زرعه القيء فلا قضاء عليه. زرعه القيء لا قضاء. لكن استقاء عامدا فليقضي. So if it is unintentional, then he doesn't have to make up for the day. If it is unintentional, he does not have to make up for the day. If it is intentional, then there are two situations. If it is intentional, someone had to vomit because he was feeling some pain or something that caused him to vomit because it would give him relief. Then in that case, he has not committed a bad deed, but he has to make up for the day. He has not committed a bad deed, but he has to make up for the day. The other situation is someone vomited intentionally just because he want to vomit, because probably he is on the food regimen or is trying to lose weight, or he's doing this intentionally, not for a valid reason. And in that case, he committed a bad deed, he committed a sin, and he also has to make up for the day. So either intentional or unintentional. Unintentional, he doesn't have to make up for the day. Intentional, he has to make up for the day. Either he did that because he just want to do it, there is no valid reason, or if there is a valid reason. But if there is a valid reason, he did not commit a sin. If there is no valid reason, then he committed a sin. المفطر السادس والأخير هو الحجامة. الحجامة يعني طريقة وضع زي كاسات معينة كده توضع في مواضع معينة من البدن، خلف الظهر أو خلف الكتف أو في آخر الرأس أو في الساق أو غيره، وبيشفط يعني مرات يكون فيها شيء يعني لشفط الهواء وإخراج بعض الدم يعني من الجسم من هذه المواضع كنوع من التداوي والعلاج.
الحجامة ورد فيها حديث عن النبي عليه الصلاة والسلام قال أفطر الحاجم والمحجوم. أفطر الحاجم والمحجوم رواه يعني 11 صحابيا رووا هذا الحديث عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال أفطر الحاجم والمحجوم. فالإمام أحمد بن حنبل رحمه الله أخذ بهذا الحديث وقال إن الحجامة من المفطرات، والحنابلة المعاصرون يعني يقيسون عليها أيضا إخراج الدم بالفصل أو يعني الحجامة بتكون زي إيه يعني بيكون في مواضع الدم لا يخرج بنفسه ولكن يحتاج إن أحد إيه يشفط، أو مثلا الآن في بعض الآلات اللي هي زي لها زي السرنجة الطبية هذه يعني يكون فيها آلات الآن حديثة للحجامة يعني يسحب منها الهواء أو يشفط أو كده. الفصل يمكن الدكتور يمكن اللي عليه يفيدنا أكثر. الفصل بيكون لازم يبقى فيه الموس. الفصل بيكون مواضع بيخرج الدم من نفسه. والحجامة نفس الشيء، المواقع اللي فيها نحط بالموس، يحط عليها القط أو كوباية أو يحط فيها نار. بس كأن الفصل كما اتفضلت إما بتفريغ الكاسة عن طريق وضع تسخينها يعني أو باستعمال يعني آلة لسحب الهواء. بس يمكن الفصل ده أظن ما فيهوش شفط للدم. ده الفرق بينهم يعني إن الفصل بيكون هي مواضع مثلا في الفخذ أو كده لما تشرط هو الدم يخرج من نفسه يعني. لكن الحجامة مواضع يعني لما تشرط الدم لا يخرج بنفسه ولكن يحتاج إلى سحب يعني أو شفط أو كده. فالفقهاء المعاصرين يقيسون على الحجامة اللي هو الفصل أيضا اللي هو موضوع التبرع بالدم. التبرع بالدم هو أيضا مثل الحجامة. لكن أخذ عينة قليلة من الدم للتحليل هذا لا يفطر، وكذلك خروج الدم بسبب جرح أو شيء يعني بغير اختيار الإنسان بسبب جرح أو نزيف في الأنف أو كذا هذا لا يفطر. وأخذ عينة قليلة للتحليل أيضا لا يفطر. موضوع الحجامة من المفطرات هذا في المذهب الحنبلي فقط، يعني بقية المذاهب الثلاثة الأخرى الأئمة الثلاثة الآخرون قالوا أحاديث الفطر بالحجامة منسوخة، لأنه ورد حديث آخر رخص للصائم في الحجامة. رخص للصائم في الحجامة حديث عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. لكن الإمام أحمد رحمه الله يعني يرى تضعيف حديث اللي هو رخص للصائم في الحجامة وتصحيح الأحاديث يعني 11 حديثا عن أفطر الحاجم والمحجوم فيأخذ بها ويرى أن هذا حديث محكم غير منسوخ. لكن الأئمة الثلاثة الآخرون يرون أنه منسوخ ولا يعمل به، فبالتالي الحجامة هو ما قيس عليها لا يفطر في المذاهب الأخرى. هذا المفطر السادس. The sixth and the last nullifier is called in Arabic al-hijama. I believe this is equivalent to the suction cups. And there are two types of this. Suction cups where the blood is sucked out using these suction cups, and the other technique where the blood is just left to flow out of the body, out of certain places in the body where the blood could be spoiled or bad blood or anything like that, that flows just in and of itself out of the body. So there are two techniques. This is one, and the other one, the suction cups where the blood itself is sucked using these suction cups, and this is called in Arabic al-hijama. And there are 11 hadiths by 11 companions in which the Prophet ﷺ, it was narrated that the Prophet ﷺ said that the person on whom this is done, and the person who's doing it, the person on whom this is done, and the person who's doing it, both of them broke their fasting. Both of them broke their fasting. Now this was adopted by Imam Ahmad ibn Hanbal. So all the Hanbali school of jurisprudence adopted this, but the three other madhahib mentioned that this hadith, these hadiths have been superseded or overridden. These hadiths have been superseded or overridden, and they mentioned that these are not authentically or strong narrations. But Imam Ahmad ibn Hanbal adopted that and his school of jurisprudence. Now this applies, or the question here rises about bleeding. If there is a wound
from which there is bleeding, and even if there was bleeding from the nose, but that bleeding is not profuse, then it does not nullify the fasting. يعني لا يجب عليه إذا النزيف قوي بسبب جرح أو غيره، هو لا يجب عليه الفطر، لكن إذا صار يعني يضر بصحته وسبب له يعني ألما أو ضررا فهو في حكم المريض، يعني الذي به نزيف شديد هو يعتبر في حكم المريض، والمريض يرخص له في الفطر إذا احتاج يعني إلى ذلك، يعني الفطر يساعده على تعويض الدم أو if it is bleeding that is very profuse, then if it's going to harm the body, then he is permitted to break the fasting. If not, then he can continue the fasting. بالنسبة اللي خرج منه دم بغير اختياره هذا صومه صحيح، يعني إذا لم يتناول شيئا آخر من المفطرات بس خرج منه دم من غير اختياره فهذا ليس عليه قضاء الصوم الصحيح، إلا إذا هو يعني بسبب خروج الدم أصبح مريضا واختار هو أن هو يأكل أو يشرب أو يأخذ دواء أو كذا فيباح له ذلك ويقضي يوما كذا، لكن إذا لم يتناول شيئا من المفطرات فقط مجرد أنه خرج منه نزيف فصومه صحيح وليس عليه قضاء. إنما اللي بطل صومه في المذهب الحنبلي اللي هو تعمد أن يفعل الحجامة التبرع بالدم، فنعم عليه أن يقضي يوما مكانه ويكون آثما لو فعل ذلك في أثناء نهار رمضان، يستغفر الله ويقضي يوما مكانه. So basically the case breaks down into two situations. The first situation is intentional again. If someone does this hijama or suction cups, then he's doing this intentionally. And in that case, he committed a sin and he has to make up for that day. The second case, if someone is bleeding, not because this is intentional, it's just started bleeding, then in that case, he has the option, if it is profuse bleeding, to not continue the fasting but make up for the day, and he has not committed a sin. And if it is not profuse bleeding, if it's just not very, very profuse bleeding, even if that was out of the nose, out of the wound, he doesn't have to break his fasting. طيب من شروط الفطر يعني أن يكون يعني تناول هذه المفطرات أن يكون عالما وأن يكون يعني عامدا ليس مخطئا وأن يكون مختارا، يعني ثلاث شروط، أن يكون عالما عامدا مختارا. عالما يعني ليس جاهلا أو ناسيا أو ساهيا، جاهل والناسي والساهي الذي يجهل أساسا الحكم أن هذه الأشياء من المفطرات أو يعني يعلم الحكم ولكنه نسي أو فإذا لم يكن عالما لا يحصل بها الفطر، سواء بالمفطرات أو حتى بالوقت. يعني مرات الإنسان يحصل منه الخطأ في دخول وقت الفجر أو في دخول وقت المغرب، فإذا أخطأ وأكل بعد الفجر يحسب أن الفجر لم يدخل أو أخطأ وأكل قبل المغرب يحسب أن المغرب دخل. فالصحيح يعني أنه ليس عليه قضاء، والنبي عليه الصلاة والسلام قال من نسي فأكل أو شرب وهو صائم فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. لأن الشرط الأول أن يكون عالما، يعني بعض الناس أصلا لا يعلم حكم الصيام أو لا يعلم الوقت أو لا يعلم. والشرط الثاني أن يكون يعني عامدا ليس مخطئا. مرات الإنسان يأكل أو يشرب ويعلم أن الأكل والشرب لا يجوز أثناء نهار رمضان لكنه أخطأ، يعني أكل أو شرب خطأ يعني وسهوا، إما خطأ زي ما ذكرنا يعني ممكن يخطئ في أن يكون زاهل الذهن نسي أنه صائم فأكل أو شرب، أو أخطأ في معرفة الوقت كان الساعة معطلة وظن أن الوقت الغروب دخل وهو لم يكن دخل، أو المؤذن أخطأ في الأذان فاتبعه وبعدين فرق أنه مؤذن قبل الوقت. فإذا أن يكون عالما بأن هذه الأشياء مفطرة، وأن يكون يعني تناولها عامدا وليس على سبيل الخطأ والسهو. والشرط الثالث أن يكون مختارا ليس مكرها. فمن أمثلة الإكراه اللي هو يعني يدخل فيها
أن الإنسان مرات وهو يتمضمض في الوضوء فدخل شيء إلى جوفه عن غير قصد أو تعمد، يعني لم يقصد يعني ذلك، ولكن دخل إلى جوفه، أو كان مرا في الطريق فدخل يعني غبار إلى حلقه ولا نحو ذلك يعني. فالشيء الذي ليس باختياره، أو إذا هدد مثلا شخص هدده بقتل أو حبس أو ضرب وهو قادر يعني على تنفيذ هذا الوعيد، وأجبره على أن يتناول شيئا فأكله بغير اختياره، فصومه يكون صحيحا إن شاء الله. For fasting to be nullified, there are three conditions again. The first one is awareness or knowledge, basically. The second one is intention or purpose. And the third one is choice or option. So for the first one, which is awareness, someone has to be aware about what they're doing and aware about the rules of fasting. So for some people are not aware about the rules of fasting. They're not knowledgeable enough. They don't have knowledge about the rules of fasting. In that case, these nullifiers do not apply to them. And they have to do things with an intent. إذا استطاع عمدا ولا يعلم من القيام عمدا يفضل، كل صوم صحيح. حتى في الجماع يعني لو شخص حديث الإسلام ولا يعلم من الجماع يفضل مثلا أو لا يعلم وفعله مثلا عن جهل أو كذا، نقول صوم صحيح إن شاء الله، لا يقضي هذا ويتعلم حكمه. This situation applies for new Muslims who just embrace Islam and don't have a lot of knowledge. So, for example, if they don't know the rules about these nullifiers, if they don't know the rules about the intercourse that we mentioned, or all these things, they don't know these rules, and they committed a nullifier not out of knowledge, then they are, inshallah, Allah will forgive them for that, and they don't have to make them for the day. And the second condition is that they have to do it intentionally. So if someone did one of these nullifiers not intentionally, then they are forgiven. Because, for example, some people sometimes eat in the middle of the day of Ramadan out of forgetfulness. They don't do that intentionally. And the Prophet ﷺ said, whoever eats or drinks in the middle of the day of Ramadan out of forgetfulness, then they should continue the fasting. It is just that Allah Azza wa Jal fed him and make him drink. The third one is that they have to have the choice, because sometimes some people don't have the choice. They are either, for example, trying to wash their mouth during the wudu and some water makes it inside unintentionally, or they're walking in the street and some dust makes it into their mouth and their digestive tract unintentionally, or even maybe they are coerced or forced to eat or drink, so they don't have, they're not, it's not their choice. So again, the three things, they have to be aware about what they're doing, knowledgeable about it. Again, this applies very well to the people who just embrace Islam and don't have that knowledge. And the second thing, they have to do things really intentionally. So again, if they forget and eat and drink in the middle of Ramadan, they should continue the day fasting. Again, we mentioned the hadith of the Prophet ﷺ on that. And the third, they have to do it upon their choice and not out of coercion. كان السؤال من أحد الإخوة الأفاضل بخصوص يعني طول النهار في رمضان مثلا في هذه الولاية أو في بعض البلاد، هل هو عذر يعني يبيح أن الإنسان يفطر قبل المغرب؟ فالجواب يعني ليس عذرا ولا يبيح للإنسان أن يفطر قبل المغرب طالما يوجد ليل ونهار خلال 24 ساعة. أيا كان عدد ساعات الليل أو عدد ساعات النهار، طالما يوجد ليل ونهار خلال 24 ساعة، إذن عليه أن يصوم من الفجر إلى المغرب. إذا كان يعني كبير السن أو ضعيف البدن أو كذا يعني وحاول الصيام وصار يعني به مشقة شديدة جدا في بعض البلاد، مثلا لو هو النهار مثلا من الفجر للمغرب مثلا 20 ساعة أو مثلا 21 ساعة كده. إذا صار الأمر كذلك يعني هو عليه أن يحاول الصيام، ثم إذا عجز يعني أفطر للعذر العجز يعني ويصبح أقل بشرط القدرة اللي هو من شروط الوضوء. لكن الأصل يعني أن الإنسان الصحيح وكده يستطيع أنه هو يصوم بإذن الله، يعني حتى لو كان اليوم
يصل إلى 20 ساعة أو كده إذا تسحر جيدا، لأنه في الوضع العادي كثير من الناس أساسا يتساهلون بوجبة السحور، يعني رغم أن النبي عليه الصلاة والسلام أوصى بها وقال السحر فإن السحور بركة وكذا، لكن يعني يحصل أن الناس مرات باختيارهم يفطرون جيدا وبعدين يصلي العشاء وينام وما يصحاش إلا بعد الفجر، والناس تصوم يعني، فبيحصل أنه صام يمكن 20 ساعة ولا أكثر ولا يضره شيء. يعني الإنسان إذا أكل وجبة واحدة جيدة وكذا يمكن أن يصوم، يعني ليس عذرا يعني يبيح له الفطر، إلا في حالة مثلا من كان ضعيف البدن وصار يعني به حرج يعني زائد عن المعتاد. لكن الكلام على البلاد اللي هي بعض البلاد يعني قريبة من القطب الشمالي يأتيهم في فصل الصيف يصبح مثلا عندهم نهار متواصل لمدة شهرين أو أكثر، شهرين أو أحيانا 6 أشهر في بعض المناطق، يعني 6 أشهر صيف و6 أشهر نهار و6 أشهر ليل، يظل النهار يعني متصل، أو يأتيهم شهران متتابعان نهارا وبعدها يأتي أيضا شهران مثلا ليلا أو كذا، فصار يعني لا يأتي ليل ونهار خلال 24 ساعة. إذا في هذه الحالة بعض العلماء قالوا يحسبون بأقرب بلد إليهم فيها ليل ونهار خلال 24 ساعة، لكن الرأي الأرجح أنهم يحسبون بالبلاد المعتدلة، يعني البلاد المعتدلة في طول الليل والنهار زي مكة مثلا يحسبون على توقيت مكة ونحوها، فيشوفوا يعني يمشوا على تقويم مكة لأنه عندهم نهار متواصل لمدة مثلا عدة أشهر متتابعة نهارا، يحددون مواعيد الصلوات وكذا زي تقويم مكة مثلا ويسيرون عليه. لكن في وضع مثل بلادنا هنا في مينيسوتا يعني طالما عندنا ليل ونهار في 24 ساعة هذا لا يبيح الفطر قبل الغروب. A question here from the brother was about in countries where the day is very long, like 20 hours, would that give us permission to break our fasting before the Maghrib time? Sheikh said, no, that does not give permission for any of us to break our fasting before the Maghrib time, unless it compromises with the condition of ability, and unless unless that longevity of the day compromises ability for someone, for example, who is very aged or again very ill, and this would have the condition of ability here would not stand. For the Sheikh says, what happens is that some people engage into some wrong habits of basically taking a very hefty, very big breakfast, and then going into sleep all the way until Fajr, and sometimes even not taking good sahur meal, or actually avoiding sahur and not taking good sahur meal. And what happens is that they wake up fasting and then they're not very able because of not taking good sahur. So taking good sahur is a very good driver here to be able to stand that longevity of the day. But Sheikh wanted actually to lead to a scenario that typically happens in countries that are very north, and these countries there are typically continuous days or continuous nights. So in 6 months of the year there is a continuous day, 24 hours day, sunlight. And البلاد بيجيهم زي شهرين في الصيف شهرين نهار وفي الشتاء شهرين ليل زي كده. And some countries there are like 2 months in the winter that are complete darkness, and a couple of months in the summer are complete sunlight, like Finland and Norway and all these Scandinavian countries, for example, or even northern Canadian territories. In these countries, Sheikh says that they should set or base their fasting schedule to the next country or the closest country where the schedule is regular. And that is one opinion of the scholars. But the majority of the scholars said that they could also set their schedule based on Mecca or based on a country that has a regular schedule, such as Mecca. ممكن نجيب على بعض الأسئلة كده بسرعة يعني 5 دقائق إن شاء الله. السؤال: هل يجوز أن نشترك في التجارة مع شخص غير مسلم مع أنه يأخذ المال من البنك؟ الجواب: نعم يجوز ذلك، يعني الإنسان ليس مسؤولا عن مصدر مال شريكه، هو مسؤول عن مصدر ماله هو الخاص، أما شريكه في التجارة هو مسؤول عن مصدر ماله.
question is about a brother. He is asking, is it okay to partner in a business with a non-Muslim, even though the bank is the source for his money? Sheikh says yes, because you are not responsible for where he gets the money. He is the one who is responsible for where he gets the money. هنا السائل يسأل يعني عن شخص يعني مسحور، وما الذي يمكنه أن يفعله للشفاء من السحر. الجواب يعني هو الإكثار من تلاوة القرآن الكريم عموما، وخاصة سورة البقرة. النبي عليه الصلاة والسلام قال عليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البقرة. البقرة هم السحرة. السحرة لا يستطيعون سورة البقرة، فيكثر من تلاوة سورة البقرة، يعني يحاول أن يتلوها يوميا، كل يوم يقرأها. يعني السورة جزئين ونصف تقريبا، يعني فممكن الجزء لو يقرأ بسرعة ممكن تلت ساعة نصف ساعة، يعني لو يجعل مثلا ساعة ونصف يوميا يفرغها يعني لقراءة سورة البقرة كل يوم، إن شاء الله يكون لهذا أثر كبير في الشفاء، والواظب عليها مدة كافية. وكذلك يعني سورة الفاتحة والآيات التي فيها ذكر السحر وقل هو الله أحد والمعوذتان. كذلك من ضمن العلاج أيضا أن هو يقرأ على ماء أو على زيت، يعني يدهن بهذا الزيت، أو يقرأ على ماء ويشرب هذا الماء ويرش من هذا الماء في أنحاء البيت، يعني يقرب كاسة الماء من فمه، ولو استطاع أن يكون ماء زمزم يكون أحسن إن شاء الله وأنفع أيضا. يقربه من فمه ويقرأ، وكلما قرأ يعني بضع آيات أو كده ينفخ يعني هواء كده منه ويواصل القراءة. ثم بعد ذلك يشرب من هذا الماء ويغسل به بدنه ويرش منه في أجزاء البيت، ويرش منه على فراشه، ويقرأ في الزيت أيضا يدهن به يعني جسده زيت زيتون. كذلك يتناول 7 تمرات إذا استطاع من تمر المدينة فيكون أحسن، إذا لم يتيسر من أي تمر يأكل 7 تمرات على ريق يعني في الصباح. النبي عليه الصلاة والسلام قال من اصطبح 7 تمرات لم يصبه سحر ذلك اليوم. اصطبح يعني أخذها على الريق. بعض الأحاديث فيها 7 تمرات عجوة، في بعضها من تمر المدينة، لكن في بعض الروايات ليس فيها تقييد يعني في المدينة. الشيخ باز رحمه الله يقول أي حاجة إن شاء الله. Question here is about a brother or a sister who is under the effect of magic. May Allah recover him or her and give us refuge from that. He was asking about what would be the cure, and Sheikh said the recommendation is Quran, and especially Surah Al-Baqarah. The Prophet ﷺ said reciting Al-Baqarah or adhering to Al-Baqarah is a bless, leaving it is a loss, and the magicians cannot stand it. They cannot stand it. So the recommendation from Sheikh here is that this person recites Surah Al-Baqarah daily, every day, and it shouldn't take longer than 1.5 hours or even shorter time than that. Every day is the recommendation to recite Surah Al-Baqarah for as long time as possible, for as many days as possible, every day. Also recitation of Surah Al-Fatiha and Qul Huwa Allahu Ahad and Al-Mu'awwidhatain. And another recommendation here is to recite Al-Baqarah or Surah Al-Baqarah. The verses that contain magic. There are verses that contain sihr or magic, or the words about sihr, words about magic or sihr, and recite these verses and actually blow air on water or oil, blow air on water and spread it in the house, or on oil and apply it. Olive oil and apply it to the body. A third recommendation is eating 7 dates every day, because the Prophet ﷺ, the first thing to eat in the morning, the very first thing to eat in the morning before anything, because the Prophet ﷺ said, and these are recommended to be from the dates of Medina. In some hadiths, they're recommended to be paste, and some hadiths did not actually some narrations were not specific.
So 7 dates every day, the first thing to be eaten on a day. Forgot to mention that the recommendation about the water would be even more recommended to be Zamzam water. السؤال يقول السائل لم أخرج الزكاة العام الماضي وأخرجت زكاة سنتين في مرة واحدة، هل تحسب زكاة السنة الماضية زكاة أم صدقة؟ تحسب زكاة، لأن الزكاة يعني لا تسقط عن الإنسان إذا أخرها، يكون يعني آثما بتأخيرها، ويجوز الإنسان يدفع الزكاة مقدما، ممكن قبل الوقت، ممكن من الآن تدفع زكاة سنتين مقدما أو أكثر مقدما، لكن لا يجوز أنك تؤخر الزكاة. فمن أخر الزكاة يكون آثما بالتأخير وتصبح الزكاة قضاء، زي اللي أفطر في رمضان ويقضي بعد رمضان، اللي أخر الصلاة عن وقتها ويقضيها بعد الوقت، فنفس الشيء اللي أخر الزكاة عن وقتها وأخرجها بعد الوقت فيكون قضاء. ما تأثرش في الحسابات خالص، يعني هي نفس الزكاة برضه. يشوف المبلغ اللي كان واجب عليه العام الماضي وهو دين في ذمته، بعدين يحسب زكاة السنة الحالية اللي هو فيها. مسألة مساعدة المساجد من أموال الزكاة، مع العلم أنه يصلي في هذا المسجد، يعني مسألة مساعدة المساجد من أموال الزكاة، أكثر الفقهاء في الحقيقة يقولون لا يجوز إعطاء المساجد والمدارس والمستشفيات وكذا من أموال الزكاة، ولكن تكون من صدقات التطوع، لأن مصارف الزكاة يعني محصورة في الآيات في القرآن. لكن بعض الفقهاء مثل الإمام كبير من الشافعية اسمه الإمام القفال من فقهاء الشافعية، وإمام اسمه النسفي من فقهاء الحنفية، وبعض الفقهاء يعني أفراد معدودون من الفقهاء سمحوا بإعطاء الزكاة في كل وجوه الخير. يعني قالوا في تفسير قوله تعالى وفي سبيل الله، قالوا في سبيل الله تشمل أبواب الخير كلها، لكن يعني الرأي اللي عليه الأئمة الأربعة إنه في سبيل الله معناه الجهاد في سبيل الله، المساعدة يعني في هذا الباب فقط، لكن بعض الفقهاء وسع فيها وقال إنها تشمل يعني أيضا المساجد والمدارس. هل يجوز إعطاء الزكاة إلى أخيه لتسديد ديونه؟ نعم يجوز إعطاء الزكاة للأخ، سواء لتسديد ديونه أو لسد حاجته، يعني إذا كان الأخ. Question here is about zakat. A brother mentioned that he did not pay zakat the last year, and he paid zakat this year for the last year and this year as well. Is this permissible? Sheikh says whoever misses the zakat for 1 year still has to pay it for the following year, but he is sinful for not paying, so he committed a sin for not paying it in time. Because it is permitted to pay zakat in advance, but it is not permitted to pay zakat late. You have to pay zakat in time. And if you miss that time for paying zakat, then you have to pay it after you miss that. It's considered like a debt. And the second question is about whether it is permissible to give the masajid from this zakat. Based on the fact that brother mentioned that he prays in this specific masjid that he wants to pay zakat to, Sheikh says that it is not permissible to pay zakat to the masjid according to the majority of the scholars, except for two scholars, Al-Qaffal from Shafi'i school of jurisprudence and Al-Nasafi from the Hanafi school of jurisprudence, who said that it is permissible to pay the zakat to the masajid because the first outlet that Allah Azza wa Jal mentioned, fi sabilillah, for the sake of Allah, applies to everything that is for the sake of Allah, including paying zakat for the masajid. But the majority of the scholars said that fi sabilillah here means jihad for the sake of Allah Azza wa Jal. The third question is about paying zakat for his sibling who is in debt, to pay off his debt, and Sheikh says that this is permissible to give zakat for your sibling who is in debt to pay off his debt. إن شاء الله ثلاثة أسئلة إن شاء الله 3 دقائق بسرعة يعني حتى أن نختم بهم. في أسئلة ثانية ولا خلاص نبدأ بالمرة إن شاء الله. أسئلة مكررة كلها، يعني سؤال عن اللحوم الموجودة في السوبر ماركت في كارفور والماركت وكذا، هذا يعني تكرر السؤال أكثر من مرة. حلال إن شاء الله، مسموح بأكل اللحوم ده، يعني من وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم، مسموح بشراء اللحوم من المحلات الموجودة والمطاعم.
a question that repeated several times included the question that actually came the very last time, and Sheikh answered it about the meat that is in supermarkets. Is it halal to buy? Sheikh says it is halal to buy. It is considered the food from the people of the book. السؤال يعني مكرر أيضا عن 401k حلال وحرام حلال إن شاء الله. And التقاعد. Question about 401k funds, are they halal? And the answer is yes. العمل في الهيلث كير يعني بيتعامل مع الجنسين يعني الذكور والإناث. نعم. نعم. أيضا حلال إن شاء الله، لأنه يعتبر هذا من باب الضرورات فمسموح إن شاء الله الإنسان يعمل في هذا. Brother is asking about whether working in the healthcare field, especially if he has to deal with the cross-gender, is that halal? The answer is yes, especially that this is a necessity. آخر السؤال إن شاء الله. يذهب لجنازة هل ويك هذا جنازة مش جنازة بيبقى زي لا إذا واحد إذا الإنسان له قريب يعني أو له قريب أو جار ولا كده غير مسلم توفي فيجوز التعزية، لكن لا يجوز شهود الجنازة. لا يجوز شهود الجنازة ولا يجوز يعني الوقوف على ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره. هذه في الكفار وفي المنافقين أيضا. لكن يجوز التعزية، فممكن أن هو يذهب إلى الكنيسة أو كذا، يعني إذا كان مثلا مجتمعين في كنيسة أو مجتمعين في بيت ممكن يذهب إلى الكنيسة أو إلى البيت يعزيهم، لكن لا يسير خلف الجنازة ولا يذهب معهم يقف عند قبره، لكن ممكن يذهب يعزيهم يخرج عن الصلاة ولا يشارك في أي طقوس دينية ولا أي طقوس دينية يقومون بها على دينهم لا يشارك فيها، فقط يعني يعزيهم ويستعمل كلمات يعني ليس فيها دعاء بالرحمة والاستغفار له، ولكن يستعمل كلمات يعني فيها زي الوصية بالصبر والله يعوضهم خيرا ينمو بها يعني يعوضهم الله. The last question here is if it is permissible for a Muslim to go to the wake or the funeral of a Christian who died. And Sheikh says it is permissible to pay condolences, but it is not permissible to go to the funeral or to witness the burial. Because Allah Azza wa Jal ordered the Prophet ﷺ in Surah At-Tawbah that he should not stand in the funeral or any of the prayer of either the hypocrites or the non-Muslims. And what the brother should do is that he should give them words of condolences that do not include any prayer for mercy or seeking forgiveness, but just nice and gentle words of condolences that do not contain any prayers. What about